اللهم يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء. اللهم في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل. اللهم لا تكسر لي ظهرا، ولا تعظم علي أمرا، ولا تكشف لي سترا، ولا تفضح لي سرا. اللهم إن عصيتك جهرا فاغفر لي، وإن عصيتك سرا فاسترني يا ستار.